مع انه واحد متشارك من حوض الرو عطيها النعاس والخميره والفروشين تخلي. واه علاش تضحك؟ ما انا ما عجباتكش. ماشي هكاك ما تجينيش صح. بيني وبينك الجمهور بغى يعرف واش هذه التقلدينه هذه بلا بروشين بلا والو، يمكن لك تشرح لنا كيفاش؟ هي هي ما تندوكش بروشين وما تناكلش لي باري. قصيتو ماشي ما قصيتوش، غير هو جاني شويه مر فهمتيني، وعاد ماشي من الشيطعه ديالي. مع خلصك تخلص لاصال وخاصك تخلص بروشين بزاف عليا. ايوا وانا رفضت البروشين الطبيعي. غالي شوني تيقول واه تديك تبارك الله ما تيقولوهاش. هذه المشكله اللي عندي، وليت ندوش في الدار خايفين حتى من الحمام نمشي ولا واحد وانا نلقى الوسط. انا مشيت ليه تنقص مني النص شي لا بعدو مني غاومه امو تفيقيك خوك بخير انفو. ما تعرفش شكون هما اللي غايبين؟ ويلي ما عرفتيهمش ويلي. دابا تدخلنا عليك والله شحال كتهز من كيلو صباح وانت كتضحك. واش واكل المعجون؟ اه دابا قولي شحال كتهز من كيلو بالعياقه بلا السنطيح. واش نقول لك؟ واحد 200 في الصدر، واحد 100 في البرا، وفي خاطنس في فرقه الكره في الكتاف بلا ما نهضروا. انا هو اللي كنت شديتها في البطوله بور لانستون تندرب وتنكتفو من التدريب باش نكون بطل من ابطال العالم، وان شاء الله غيوفقني الله وندير لهم. ياك اخي ديجا شاركنا ماشي ما شاركناش، غير هو كنت شويه مازال ضعيف مع القواصه اللي كنت قلت لك شحال هادي. صافي هاد العام هذا موجدين لكل شيء والله المعين. والمهم في هادشي كل شيء هو الواحد يكون تايق في نفسه فهمتي، يكون عنده الثقه ما يخافش ما يدهسش ما تلعبه. بحال واحد المره كنت غادي في الطريق وانا نتلاقى مع واحد الشفاره، ثلاثه هما كانوا فهمتيني حضروني شافوني كنت لابس جاكيطه ونفخا قالوا هذا ضعيف، وانا لا ما تفرطتش ليهم بالمواس ديالهم بكلشي ديالهم، خلطوني ورجعت لدارنا وكملت مع راسي. ايوا من بعد شنو وقع؟ سيخه وصافي. صافي من داك النهار وانا داخل سوق راسي صافي، ومبقيناش ندوزو بالزناقي نشدو. تاكد بهاد الفورمه هادي؟ اه بهاد الفورمه هادي ماشي ما صحيحش ولا شي حاجه. ماما تتقول لي ما تدابش غندير ليها انا، الله يسمح لنا من الوالدين وصافي من هادشي كامل. عرفتي شنو هو البروشين ديالي انايا؟ المعجون. شي المعجون شي حاجه بعد على الاقل تنسيك في دوك ولاد تيخليك تضحك. ما مسوقش كاع العالم شي ميجا نقصي وجا تطلع لي لادوز مصيبه. راسها كامل تنهزو بيد وحده مولا صافي تشكر. ويلي اصاحبي قوي شي بتخرقير اصاحبي تبارك عليك صافي تلاهي.